قلت لك الفيديو اللي فات عشان خاطر تشتري باب جاهز او تعمله عموله لازم تفهم الاول انواع الخشب والفرق بينهم. في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن خشب الزان وكمان الارو، فارجع اشوفهم لو لسه ما اتفرجتش عليهم. النهارده بقى هنتكلم عن الخشب الموسكي والمهوجني وكمان العزيز. اولا الخشب الموسكي اقل جوده من الخشب الزان والارو واقلهم كثافه، بالتالي وزنه وسعره بيكون اقل. بنعمل بيه الحلوق بتاعه الابواب وبيخش معايا في صناعات تانية كتيره جدا. لونه اصفر واكتر حاجه تميزه الثمره بتاعته بيكون فيها تفجيرات على شكل حلقات لونها غامق شويه، والحلقات الغامقه دي بالذات بتكون اضعف نقطه في الخشب وبتفصل بعد فتره وبتسيب خرم في قلب الخشب، وبتعالج طبعا بطرق مختلفه. كل ما عدد الحلقات اللي موجوده دي قلت في اللوح ولونها بقى افتح، كل ما جوده الخشب نفسها بتاعه الموسكي بقت احسن وهتسهل معايا عمليه الفينش الاخير بالنسبه للصنايع. النوع الثاني الخشب المهوجني او المجنى زي ما بيسموه، بعمل منه الابواب برده والتجريد الخشبيه اللي بتكون موجوده على الحائط. لونه نبيتي غامق وبنقول عليه خشب احمر، وفي منه مايل للبني. الثمره بتاعته مخططه او منغمشه، وفي منه على هيئه دوامات. بيستخدم برده في الموبيليا وصناعه الابواب، لكن عيبه ان معامل التمدد الحراري بتاعه كبير نسبيا، بيتاثر بعوامل الجو المختلفه، لكنه خشب قوي وغالي. بعد كده الخشب العزيزي وبيطلق عليه لقب بيتش باين، وده قصته كبيره لانه الخشب الوحيد المقاوم للميه، فهنتكلم عنه المره الجايه ان شاء الله. انا محمود مختار وده كان فيديو النهارده. سلام.